طريق الخير، ما هي طريق المصرف. قدام. شباب حرقوا الخيام الجوا بنهاية المصرف. جاي المر رصاص حي. مقتدى وينك؟ وهذا الرتاح؟ تم حرقها ونجهل مصير افراد المفرزه من مسعفين ودكتور عندنا فيها ومسعفات. نسال الله ان نكتب لهم السلامة. هاي سديه العلاج. هاي ما نعرف شنو الاضرار.